هل أنت عالم؟ ما أقصد بالعلم الكلام الفاضي اللي من 7 إلى 1:30. أقصد عملية الانتقال من ما أعرف إلى عرفت شيء جديد، اللي هي الطريقة العلمية أو المنهج العلمي. بهذا المنهج نحاول نلقى رابط يفسر الحقائق كلها. ممكن نضيف حقائق وقد نفشل في الربط بينها، لكن في النهاية نوصل إلى ناتج مرضي غالبا يكون أقرب ما يمكن للواقع. التوصل لهذا الناتج المرضي يكون باتباع الخطوات ال4 للمنهج العلمي: الملاحظة، الفرضية، التجربة، والنظرية. أدري الموضوع ممكن يبدو معقد نوعا ما، لكنه في الواقع بسيط لدرجة أن حتى الحيوانات تستخدمه. على افتراض أنك لاحظت لأول مرة أن التفاح يتعفن بعد فترة من قطفه، فضولك يدفعك تعرف ليش؟ ابتداء بعدة فرضيات تفسر تعفن التفاحة، بعضها قد يكون غير قابل للتجربة. عن طريق التجربة تقدر تستبعد كل الفرضيات إلا فرضية واحدة مرضية تفسر التعفن، نسميها النظرية. هذه النظرية تكون الأقرب لتفسير الواقع، وتقدر تعلم غيرك هذه النظرية بكل ثقة. المنهج العلمي بالرغم من أهميته كطريقة للوصول للمعرفة، إلا أنه بسيط لدرجة أنك تستخدم يوميا وأنت ما تلاحظ. كثير من الملاحظات توصلت إلى نظريات تفسرها عن طريق تجربة فرضياتك. على هذا الأساس حتى الحيوانات نقدر نسميهم علماء، لأنهم يتبعون نفس الخطوات ال4 للتعلم. عرفنا المنهج العلمي، وأتوقع الإجابة على السؤال اللي بدأنا به صارت واضحة. ألف مبروك. تتذكر آخر مرة استخدمت المنهج العلمي؟ To enlighten the Arabic populace by encouraging them to think scientifically, because most people here just take anything they're told for granted without checking, without looking for evidence. They just believe anything they're told. The ignorant movement against critical thinking is present. Even companies like Al Jazeera, they said something about evolution being false and not really backing it up with anything. That's what we want to do our part and fight back. People who are currently in charge are already far gone. We can't do anything about them. The ones we are targeting are the younger people who are going to be in charge at some point in their future life. Those are the ones we can change, and those are the ones we want to change. Muhammad shared with us a website called logicalfallacyis.com. It's a very nice, very simple website that shows the different kinds of logical fallacies. We really enjoyed discussing it amongst ourselves. Then we decided to take some of these, especially the ones most commonly used by people here who argue constantly, and we wanted to target these and put them in the videos and show people that this isn't the way you argue. تعرف تفكر؟ طيب تعرف التفكير النقدي؟ الفعل نقد يعني ميز الدراهم وأخرج الزيف منها، ونقد الشعر يعني أظهر ما فيه من عيب أو حسن. عندنا 8 أدوات للتفكير النقدي. تعلم من أخطائك. عادة ننظر لجملة مثل هذه بأنها مثالية أو كلاسيكية، لكن الحقيقة أنها مفتاح أساسي للتفكير النقدي، لأنها تحتاج صدق وشفافية مع أنفسنا قبل غيرنا. لابد نتعلم نكون أقصى ما نكون عند الخطأ في التفكير مع أنفسنا، وهذا هو قلب ومحور التفكير العلمي. تجنب المغالطات المنطقية. هذه المغالطات نقع فيها بدون ما نشعر. مثلا الشخصنة، لما أحد يتناقش معك وتحول محور النقاش من الفكرة للشخص اللي قالها، زي لما تقول كلامك غلط لأنك ما تفهم. انتبه لكلمات مثل بالتأكيد وبالطبع ومما لا شك فيه. لما تتكرر هذه الكلمات كثيرا، هذا يعني أن الفكرة لم تبنى على قدر كافي من الدليل العقلي، وعادة ما يتوقع مقدم الفكرة أن تمر هذه الكلمات بسلام. بالتأكيد ليست قاعدة، ولكن كثرة استخدامها قد تعطينا إشارة على ضعف الحجة. أجب على الأسئلة البيانية. الأسئلة البيانية هي أسئلة صاحبها يريد توصيل فكرة أكثر من أنه يبغى إجابة. مثلا
معقولة في أحد يفكر كذا؟ نعم أخوي، في أحد يفكر كذا. الإجابة على هذه الأسئلة تكسر أثرها على السامع. استخدم مقص أو كام. إذا بإمكانك تشرح الفكرة بعد أقل من المصطلحات والمكونات الأساسية وبطريقة سهلة وواضحة فافعل بدون تعقيد. لا تضيع وقتك في الهراء. 90% من نقاشاتنا تضيع في إثبات رأي شخصي، صراع وجدل أكثر من أنه نقاش هادئ. لا تقبل أن يجرك أحد لصراع لا طائل من وراءه لإثبات أحقية طرف على الآخر بدون إعمال الأدلة العقلية. احترم من تناقش. هذه الأداة تبدو كأنها أداة عاطفية، ولكن لها دور كبير في إيصال فكرتك مهما كانت. فالشخص متصيد الأخطاء، المتحذلق والفظ سريع الانفعال أو غير المنصف لا يمكن أن تقبل منه الأفكار حتى لو كانت سليمة منطقيا، فضلا عن يتقبل النقد منه. وأخيرا تجنب المصطلحات المعقدة، وهذه ما تحتاج شرح كثير، لأن العمليات اللاواعية بينما تحت المهاد والهيبوكامبس تعتمد على التوصيل البروباغندي خلال الأركيويد فاشيكولس. There was one series of episodes we were frantically cautious about making them, which was the evolution 3-episode series, because by discussing evolution, you are immediately throwing out the idea of a design. When we launched the episodes, we were really worried about the negative backlash from the community, but we only got a few, 2 or 3 confused comments, and the rest of them were actually excited about the topic. Some of them said, "We never knew this before. Thank you very much." So the community currently is a lot more enlightened than we thought. Because in biology in high school, they explicitly teach us that Darwin is wrong. Why? Because we said so. We actually discussed it last time. I pointed out that there are currently no versions of Discovery Channel or Nat Geo here in the region, an Arabic version of these shows. We can become one of these if we try hard enough. We already have our microphone. We have an isolated room with no echo. We need editors, designers to take a little bit of the load off Rakan, because he does most of the work by himself. We've got a few calls from some of the big local companies, media companies, but we're still discussing it amongst ourselves, because if we do go with them, we'll turn from non-profit and completely spontaneous to something business-driven, which would defeat the purpose.